هذا المكان اللي جينا ليه هو من اخطر الاماكن اللي يمكن يصيد فيهم الانسان. هذا العدد الكبير من اسراب سمك البوري كيعتقنا بزاف هذا الموس هذا، وشحال من واحد طيرت ليه لحمه من ايدو. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم غنتعرفوا على المعدات ديال الغوص والصيد تحت الماء، بالنسبه للناس اللي باغيين يبداو الغوص والصيد تحت الماء، وبالنسبه للناس اللي باغيين يديروا غير سنوركلين يهبطوا غير يكتشفوا ويدوروا تحت الماء. الناس الاولين اللي باغيين غير يكتشفوا يهبطوا تحت الماء ويشوفوا شنو كاين، غنحتاجوا اول حاجه الزعانف والماسك، نظارات، يعني اي نظارات خدامين غير يكونوا رطبين من هذه الناحيه هذه باش الانسان يقدر يعوم مرتاح. غادي نخلي لكم فيديو ديال الشرح ديال الماسك او النظارات في اسفل الفيديو في الوصف، كل شيء غادي يستافد منه ان شاء الله باذن الله، حتى الناس اللي باغيين يديروا الصيد بالرمح. راه غادي تلقاو الفيديو فيه كل شيء، المعلومات كامله على الماسك والتيفا اللي هي هذه. وغادي تحتاجوا الزعانف، ماشي بالشرط يكونوا هاد الزعانف طوال بالنسبه للناس اللي باغيين يتعلموا او باغيين يديروا غير سنوركلين يدوروا في الماء ويكتشفوا، ياخذوا غير بحال هاد الزعانف هادو، راه خدامين ليهم 100%. اما الناس اللي باغيين يصيدوا دابا غادي يحتاجوا الزعانف طوال بحال هادو، والثمن ديالهم في البلاستيك تيكون ما بين 600 درهم حتى ل 1000 درهم، هذا البلاستيك. وإلا بغاو ياخذوا مثلا الكربون ما ياخذوش دابا، لان غياخذوا بواحد الثمن اللي هو طالع ويهبط به الماء غادي يفرقعوا. اللهم ياخذ البلاستيك، راه خدام المبتدئين وحتى الناس اللي تيصيدوا في عمق قليل قل من 10 متر، خدام ليهم مزيان هاد البلاستيك هذا. والدور الاساسي ديال هاد الزعانف هادو او لي بالم هو حركه والدفع. قد ما كانوا لي بالم طوال قد ما كيعطيوك واحد الحركه كبيره ودفع مزيان، اما الا كانوا لي بالم قصار كيعطيوك الدفع قليل، يعني على حسب الطول ديال الزعانف. وعلاش داروا هاد الزعانف طوال ورطبين؟ باش اول حاجه الانسان يمشي بسرعه تحت الماء ويتبع الاسماك، وثاني حاجه باش يحافظ على الاكسجين من خلال هاد لاسوبليس او الرطوبه اللي كاينه في هاد الزعانف هادو. ودابا كما قلنا غادي نبقاو مع الناس اللي باغيين يديروا الصيد تحت الماء، غادي نكملوا المعدات اللي غادي نحتاجوا كامله. غادي يحتاجوا بدله الغوص خاصه بالصيد، ماشي بدله الغوص اللي كتكون مع الاسطوانات او التنفس تحت الماء. بدله الغوص اللي كتكون خاصه بالصيد مختلفه تماما على بدله الغوص الحر وبدله الغوص بالقنينات. اللي قلت لكم الاخوان، الغوص الحر هو هذا اللي كتشوفوا معايا هنا في هذا الفيديو هذا، اللي هو ما كتحتاج فيه حتى شي حاجه من غير بدله ديال الغوص، وفي بعض الاحيان كيستعملوا الزعانف الناس اللي كيضربوا اعماق كبيره وكيديروا دي كومبيتيسيون او مسابقات. اما بالنسبه للصيد تحت الماء غادي نحتاجوا هذه البدله هذه. لاحظوا معايا مزيان الاخوان باش الانسان ملي يشري بدله بواحد الثمن اللي طالع ما يندمش عليها. البدله ديال الغوص تيكون فيها هاد البروتيج هذا اللي كنشارجيو به البندقيه، ضروري تيكون فيها هذا باش غنعرفوا هذيك البدله راه ديال الغوص والصيد تحت الماء. ثاني حاجه كتكون عباره عن قبيه فوق بوحدو وتحت بوحدو. هذيك البدله اللي كتبان لكم بياسه وحده ماشي ديال الغوص الحر الاخوان، ديال الغوص بالقنينات. كما قلت لكم القبيه والسروال، ومن الداخل كتكون نيوبرين اللي هو هذا، ما كتكونش ثوب ما والو، نيوبرين كيلصق، كتلبس غير بالشامبوان ولا بالزيت ولا بشي حاجه. المهم خاصك دير شي حاجه اللي تتجليسي باش تقدر تلبس هذا الكومبينيزو هذا. وفيه جوج الانواع، فيه النوع اللي كيكون من برا ثوب والنوع اللي تيكون من برا ليس. وبالنسبه اللي كيكون من برا ليس كيستعملوه الناس اللي تهبطوا لاعماق كبيره وكيحتاجوا باش يحافظوا على الاكسجين ديالهم، لان هذاك الليس تيخترق المياه وتمشي مزيان في الماء. اما هذا الا بغيتي تستعملو وانت مرتاح ما تفوتش 10 متر ديال البروفوندور ديال الغرق. والثمن ديال هذا اللي تيكون ثوب من برا ارخص من هذاك اللي تيكون ليس من برا. اللي تيكون ليس من برا تيكون باهي الثمن، وما نصحش الناس المبتدئين يدخلوا به البلايص اللي فيهم الاحجار لان دغيا غيتقطع عليهم. اما هذا اللي كيكون ثوب صحيح ما يخافوش منه. غتبقى لينا حاجه اخرى اللي هي الالوان. كما كتشوفوا معايا هذا كاموفلاج كيدار على حساب باش تخبى على الاسماك، ولكن ماشي كاع الاسماك تقدر تخبى عليهم. كاين الاسماك اللي ما كتميزش بين الالوان، كتشوف غير الشكل او كتشوف غير درجه الحراره ديال الجسم او الحركه. كل كائن سبحان الله وعطاه الله واحد القدره باش تعرف اشنو كاين حداه واللي محيط به. كما قلت لكم راه ما كاينش فرق كبير بين البدله اللي هي كاموفلاج اللي ما كتبانش والبدله اللي كتبان بحال هذه كحله
ما كاينش فرق بيناتهم، راه بجوجهم في الماء كيصيدوا، خاص غير الانسان يكون كيعرف يصيد. الدور الاساسي والمهم الاخوان ديال بدله الغوص هو الحفاظ على درجه الحراره ديال الجسم باش نبقاو واحد المده طويله ديال 4 سوايع ولا 3 سوايع في الماء بدون ما نبردوا ما حتى شي حاجه. وثاني حاجه الاخوان هي كيحافظ لنا على الجلد ديالنا ما يتجرحش مع الشعاب المرجانيه او الصخور، لان الا كنا في الماء راه غادي نتجرحوا بسهوله، ما غادي نحسوا بحتى شي حاجه، تنخرجوا برا عاد يبان لنا الدم. غادي نحتاجوا الاخوان جوارب اليوم هادو وقفازين. بالنسبه للجوارب كما كتشوفوا معايا راه ديال كومبينيزون تما نيوبرين من الداخل، واللي حتى هما خاصهم يكونوا نيوبرين الا كانت واحد درجه الحراره ديال المياه بارده. اما الا بغيتوا تستعملوا غير هادو راه صحاح على الاخرين. هادو دايرين الثمن ديالهم ما بين 15 حتى ل 20 درهم 30 درهم. حزام الاثقال باش نحافظوا على الطفويه ديالنا، واللي بغى يحسب عدد ديال حزام الاثقال غادي يشوف الفيديو، غادي نخلي لكم اسفل الفيديو ديال الاثقال خاص بوحدو كتلحتو قديم، واخا الكاليتي شويه ناقصه في ذاك الفيديو ولكن الاستفاده فيه كبيره ان شاء الله. وعندنا بندقيه الصيد هي هذه، غنخلي لكم فيديو ديال الشرح ديال بندقيه الصيد حتى هو اسفل الفيديو. وغتبقى لينا جوج حوايج ديال وسائل السلامه اللي غنحتاجو، اللي هو الموس وهاد العلامه. هاد العلامه الاخوان كنديروها في الماء باش كنروبيريو البلاصه اللي فيها حنايا، باش الانسان الا كان معنا شي صديق ولا شي حاجه يعرفنا فين كاينين. ثاني حاجه الا كانوا الباطوات كيدوروا يبعدوا عليك بواحد 100 متر، ما يقربوش حداك، لان لما كنتي داير هادي وكنتي داخل لواحد البلاصه اللي غارقه وبعيده شويه وبوحدك يقدر يضربك شي واحد دايز بالزودياك لا قدر الله ولا الباطو. هادشي اللي كاين الاخوان. والموس كنحتاجوه باش نقتلوا الاسماك، والحاجه المهمه والاساسيه الثانيه اللي هي باش نقطعوا الشباك ولا وحلت لنا شي حاجه نقطعوها تحت الماء. كيعتقنا بزاف هذا الموس هذا، وهذا الموس هذا غير صغير ما خدامش مزيان ولكن كنديباني به. ودابا يلا نمشيو نشوفوا الفيديو ديال الصيد ونتمتعوا كاملين. بقاو معنا. من اللحظة الأولى اللي هبطت فيها هنا لاحظت أسراب كثيرة من سمك البوري. هذا المكان اللي جينا ليه هو من أخطر الأماكن اللي يمكن يصيد فيهم الإنسان، لهذا ما ننصحش الناس بهذا المكان. واللي سبق لينا جينا ليهم وشاركنا معكم عدة فيديوهات من هذا المكان بالضبط، واللي هما كاسرة الأمواج، واللي تيكونوا فيهم تيارات خطيرة واللي تقدر تسحب الغواص للداخل بكل سهولة، لأن هاد الأماكن توفوا فيهم عدة غواصين، ويمكن أي شخص يسول أي غواص عن هاد الأماكن قبل ما يغوص فيهم. شوفوا معي سبحان الله هذا العدد الكبير من أسراب سمك البوري.
كيف ما كتشوفوا معايا هنا الصيد في الجحور ما كيحتاجش بندقية كبيرة، فقط 65 أو 75 كافية باش تقدر تصيد، لأن الأسماك تتكون قريبة بزاف. هذا سمك الذئب او الباليست، الا صيدو الواحد يحضم على العضه ديالو لانها خطيره، وشحال من واحد طيرت ليه لحمه من ايدو. لاحظوا معايا هاد العضه القويه ديالو. الخير بيشوف الله. صافي الخوت، حصيلة هي هذيك اللي جاب الله. البطبوط خير ديال مولانا. تسلم. ديوبة التشكيلة هي هذا الصيد، كنقولوا ليه الصيد. كان هذا هو الفيديو الخوت، نشوفكم في فيديو احسن من هذا. ما تنساوش تابوناو وتخليو لايك. تحياتي لكم، تهلاو.